حزب الإصلاح اليمني وسياسة اللعب على أكثر من حبل، تراجع تلو تراجع في المشهد اليمني، من العمل وراء الكواليس إلى محاولة الصعود للحكم انتهاء بالفشل الذريع. كانت البداية من الثورة اليمنية عام 2011. صعد الحزب كغيره من أذرع جماعة الإخوان المسلمين في بلدان الربيع العربي. آنذاك كسب الحزب دورا مركزيا في الثورة، وتجلت المكاسب بمنح توكل كرمان إحدى أبرز أعضائه جائزة نوبل للسلام. كان الحزب يسير بخطوات متأنية حتى يحين موعد الانقضاض على السلطة. اعتمد عليهم الرئيس عبد ربه منصور هادي عند توليه السلطة في فبراير 2012، لكن سرعان ما تدهور وضع الحزب بسبب فشل جماعة الإخوان في إدارة الحكم في عديد من الدول العربية. وجاءت الحرب ضد الحوثيين في 2015 كسبب بارز خلف تراجع الحزب في البلاد، ومن هنا تحول للعب على الحبل الآخر، فتضامن مع التحالف بقيادة السعودية والإمارات، لكن ذلك لم يجد نفعا. ومع اكتساب الإمارات تدريجيا دورا رئيسيا في الجنوب ورسمها لتحالفات أقوى على الأرض، تضاءل وجود الإصلاح إلى أدنى مستوياته، فاتجهت أنظار الحزب إلى تركيا، وأصبحت اسطنبول وبتمويل قطري مركز الاجتماعات السرية لإخوان اليمن، من بينها مؤتمر بعنوان يمن ما بعد الحرب، رؤية استشرافية دعت فيه توكل كرمان إلى مواجهة السعودية. ويطالب الحزب اليوم تركيا بالتدخل في اليمن كما ليبيا، وهو أمر قد يقدم عليه أردوغان الطامح إلى السيطرة على مضيق باب المندب، متسلحا بتواجده العسكري في الصومال وتحت عباءة حزب الإصلاح.